مرحبا بكم. أنا إيناس، للي ما يعرفنيش إيناس نصري. Je suis la fondatrice de Temkin Academy, la présidente de l'association tunisienne, le think tank Positivate pour le soutien des initiatives dans les régions et la formatrice senior du parcours des facilitateurs TET, Temkin Executive Trainers. حبيت في بلاصه ما نكتب بوبليكاسيون نكتب لكم نحكيو في الكبسول هذيا على الباركور دو فاسيليتاسيون نتاعنا وعلاش تم تاجيله باش يولي لو 3 بلوتو لو 6 اوت لو 6 اوت او ليو دو ديبي جويي. احنا عاملين ديجا باركور دو فورماسيون ميتي سبيسيال سيسيون ديتي، بمعنى انه هو الباركور نتاعنا للي يعرفونا كنا ديما نخدموا بالنيفو. كان النيفو الاول هو عباره على الفاسيليتاسيون ولا لابرونتيساج باغ اكسيون، ومن بعد فما النيفو 2 اللي هو سبيسياليتي، واللي احنا اكثر حاجه اللي قاعدين يخرجوا كدي باركور عندنا دي فورماتور en matière d'idéation de projet et création d'entreprise qui est entrepreneuriat. عندنا الباركور فورماسيون ميتي كي soft skills et communication. حبينا في الفترة هذية بعد حاشيكم الفترة الصعيبة اللي تعدينا بها الناس الكل، حبيناه كبروغرام بيلوت انه تم في شهر جويليا اكسيليراسيون نتاع تكوين اكبر عدد ممكن من لي زيكسبير اي لي فورماتور في التمكين نتورك اللي باش نحكي لكم عليها من بعد ككونسيبت. وقلنا on a besoin de renforcer le pool des experts نتاعنا vu ان احنا الرحله معاكم تبدا بعد التكوين وين نجموا نعتمدوا على لي فورماتور نتاعنا في باش يخدموا لي بروغرام دو ديفلوبمون اللي نخدموهم au niveau du network تمكين. هذاك علاش تم تاجيل الفورماسيون اللي في الاخر نلقاو احنا كان بريفو العدد معناها 10 بيرسون، لكن لقينا ان فيت برشا ناس اللي فريمون معناها قاعدين نخمموا كيفاش باش نجموا نعملوهم ولا نقسموهم حتى على دو جروب. لكن ليسونسيال انه فما نومبر فريمون امبورطون دي انسكري، واللي الناس الكل قال لك معناها مادام الفورماسيون دو باز باش نكمل معاها باركور فورماسيون ميتي افيك اون ديفيرونس معناها بسيطه نتاع فري دو بارتيسيباسيون. هذاك علاش معظم الناس ديجا قرروا باش يعملوا لي باركور دو الباركور فورماسيون ميتي ايديشن و سوفت سكيلز. هذاك علاش فيو انه لي كونديسيون هذوما قلنا ناجلوا الفورماسيون دو باز واللي هي الفورماسيون دي فاسيليتاتور تي او تي. هيك نحكيو اليوم شنو باش نعملوا في الفورماسيون نتاعنا كفورماسيون métier entrepreneuriat ولا الفورماسيون كي باركور فورماسيون ميتي سوفت سكيلز. هو مده الباركور باش يكون 50 ساعه. 50 ساعه كيفاش باش تكون مقسومه؟ الباركور الاول هو نفسه اللي عملوه لي فاسيليتاتور تي او تي القدم، واللي ما شاء الله احنا وصلنا من ماي 2019 لليوم جوان 2020 وصلنا presque 280 ان شاء الله بجينيراسيون جديده دي فاسيليتاتور سيرتيفيي تي او تي. سيرتيفيكاسيون تاعنا تي او تي تمكين اكزيكوتيف ترينرز هي طيله النهارين هذوما باش نشوفوا نفس اللي شفناه، لكن احنا باش نزيدوا في عدد السوايع باغ جور، بمعنى انهم لي 3 جور كونساكري للي فاسيليتاتور باش يوليو توا نحكيو عليه نهارين، لكن نفس الشيء مدة من 9 متاع الصباح لل5 متاع العشية على أساس عن بروغرام يخدم لابرونتيساج باغ اكسيون. باش نشوفوا فيه حاجات للي ما يعرفش شنو معناها لا فاسيليتاسيون، باش نشوفوا حاجات تهم البواط اوتي دانيماسيون. être un facilitateur c'est pas être un formateur، بمعنى انك انت وقفتك على البلاتو، الكونيكسيون تاعك بارابور للسيبل اللي قدامك، لي جو بيداغوجيك اللي باش تخدم بيهم نهار اللي باش تبوستولي ميم وتبعث في بروغرام مع كيل سوا البايور دو فون ولا كيل سوا البروغرام اوتر كو الباركور يونيفرسيتير نتاعك والا الباركور اكاديميك و اوتر كو الكاليفيكاسيون او اوتر كو ليكسبيريونس. زيد حاجته في لوفر تكنيك اللي باش تقدمها باش يلقى عندك ديفيرسيتي نتاع دي جو و دي زيكزارسيس بيداغوجيك اللي باش تخدمهم له غدويك. هذا احنا نوفروه
احنا 60% من الكوميونيتي نتاعنا ما شاء الله سو سون دي كوتش معناها على l'échelle internationale certifiés. البقيه ce sont des ingénieurs agronomes, des juristes, معناها des entrepreneurs. تختلف مجالات التخصص نتاعهم، لكن اللي لمنا هو لابروش هذيا، لابروش اللي نخدموها على تو سكي ابرونتيساج باغ اكسيون. طيله الاربع ايام اللي قعدوا من 6 ايام بريزونسيال في الباركور فورماسيون ميتي كيك سوا الباركور الاول لونتربرونيا ولا الباركور الثاني اللي هو سوفت سكيلز، باش يخدم فريمون لي زيكزارسيس لي جو اللي باش يتخدموا. كل اكزرسيس باش تلقاو عندكم دي فيش دي جيد اللي كل اكزرسيس فيه من الميزون سيتواسيون للاناليز للجينيراليزاسيون للابيل او ترانسفير، معناها موصوف بطريقه فريمون سهله وسهله برشا اون فرونسي بيان سور لي جيد، واللي يعتمدوها ميم لي ديبيوتون باش نجم تعرف روحك انت ملي تبدا تخدم ليكزرسيس كيفاش تعيشهم الجو، كيفاش تعيشهم السيتواسيون للي توصل بيهم للبارتي الاخرى. الوغ باش يكونوا فما 6 ايام بريزونسيال، منهم نهارين بو ريزومي نخدموا فيها الفاسيليتاسيون تي او تي، ومنهم 4 ايام كي فورماسيون وباش تاخذوا لاتيستاسيون دو كومبيتونس بروفيسيونيل en matière d'entrepreneuriat اللي باش نشوفوا فيها 4 موديول. الموديول الاول ديفلوبمون دي كومبيتونس انتربرونيريال، الموديول الثاني باش نشوفوا فيها ايدياسيون دو بروجي، كومون تروفي اون ايدي دو بروجي اديكوات بارابور ليك انت وللمحيط نتاعك. 3 هي بي ام سي بزنس موديل كانفاس élaboration du BMC، et 4 انيسياسيون للبلان دافير. بالنسبه للباركور ميتي سوفت سكيلز باش نحكيو زاده 6 ايام بريزونسيال اللي فيهم نهارين فورماسيون دو باز اللي هي لابرونتيساج باغ اكسيون، الفورماسيون دي فاسيليتاتور، واللي زاده باش يكونوا 4 ايام كونساكري كجيد بيداغوجيك ودي جو en fait pédagogique et surtout des exercices اللي يتخدموا ويتعاشوا في البلاتو باش نجم تكون عندك لي جو نيسيسير والبواط اوتي نيسيسير. واللي هنا باش نحكيو امان سوفت سكيلز اللي غدويكا كل واحد ينجم يوظفها حسب المجال اللي باش يخدم فيه. بيان سور هنا نحكيو ديفلوبمون دو لا جونيس، والا نحكيو على الجانغ اللي يخدموا برشا جانغ، والا اللي يخدموا في الدومين دو ديموكراسي بارتيسيباتيف لوكال، ولا حتى لي زونيفرسيتير ولا les acteurs اللي يحبوا يلانسيو leur propre action de formation. الى هنا نحب نحل قوس باش ما نطولش عليكم اللي هو الفيناليتي نتاع بار لي زوبجيكتيف كنا نحكيو عليهم بيداغوجيك. الفيناليتي نتاع الريزو نتاعنا ولا من لي سيرتيفيكا نتاعنا كي سيرتيفيكاسيون تي او تي راهو خاصه بنسبه 80% هي خدمه مع لي بايور دو فون، لي اجونس دو كوبيراسيون انترناسيونال اي لي بروغرام دو ديفلوبمون وين نبوستيليو كي كوميونيتي كي اورغانيزاسيون. وماذا بينا نوفروا كيما نوفروا لي اسباس d'intelligence collective معناها en matière de logistique، نزيدوا نوفروا عنا البول دي experts avec des expériences diverses معناها الكل واحد فيهم. غير هكا غير البول دي experts والكونسورسيوم اللي بديناه هو الشرعيه الليجيتيميتي، انك انت وقت ما تحب تشارك كيك سوا في اكسيون على ليشيل ناسيونال وانترناسيونال تبدا عندك الشرعيه الليجيتيميتي كستاتيو انك انت تنتمي للمنظومه هذه كشبكه اللي هي تخدم التغيير المجتمعي عن طريق التدريب والتكوين. نخدموا سورتو 3 بوبولاسيون بيان سور شهادتك تنجم تخدم بها مع الناس الكل ومعناها مع اللي تحب عليه. Toutefois, les actions internes sont vraiment orientées que démocratisation d'entrepreneuriat ou démocratisation بصفة عامة نتاع السوفت سكيلز باش يكون في متناول للثلاثة فئات اللي باش نحكي لكم عليهم كبوبولاسيون سيبل في لي بروغرام نتاعنا. البوبولاسيون الأولى كما نقولوا نحن كل ما هو أوساط ريفية، 2 مناطق حدودية، 3 اللي هي لي كارتي بوبولار كأحياء شعبية، كل ما فيه يعني الفئات اللي هي اقل حظا باش نجم تستوعب لي جارغون الكبار والتكنيسيتي نتاع لي زوتر بروغرام. انا هنا نكون طولت عليكم ديجا 10 دقائق، حاولت الماكسيموم نفسر الباركور دو فورماسيون تاعنا.
احنا حكايتنا ميم اللي يشوف لي بري نتاعنا وبرشا يقول لك هاكا لي تاريف ممكن تعكس الكاليتي دو لا فورماسيون. ونقول لكم ما شاء الله تنجموا تشوفوا لي زيكسبير اللي عندنا ولي كوتش اللي تعديوا معانا. احنا في الاخر نخدموا ان امباكت سيتويان ان امباكت سوسيال. من منين انه التغيير ما ينجم يصير كان بالكونسيونس. هذاك علاش عن طريق لي كلوب اللي انتم باش تكون كل واحد فيكم مدير تنفيذي ولا شيد هو شيف نتاع الكلوب تمكين في المنطقه اللي هو فيها. لي كلوب تمكين صححناها ككونفونسيون تريبارتيت ما بين وزاره الشباب والرياضه وما بين تمكين تمكين اكاديميك سنتر دو فورماسيون كونتينيو وما بين لورغانيزاسيون think tank Positivé pour le soutien des initiatives dans les régions. تم بعث لي كلوب هذوما وين كل واحد فيكم ينجم يخدم البراندينغ نتاعو والتيريتوار نتاعو ويخدم تونس عن طريق لي كلوب هذوما. انا على ذمتكم مرحبا بكم الناس الكل في انتظار موعدنا الفورماسيون الجايه الباركور واحد من لي باركور ولا لي دو باركور. مرحبا بكم.